السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدمات أخوكم أحمد العراقي، ميكانيك سيارات. إخوان، أني ألف مرة حاكين على فلتر الدهن وعلى المشاكل فلتر الدهن، ونقول نشد الأصلي أوجه، ونشد يعني ندوره الأصلي، نخلقه خلق للأصلي ونلقاه. يا أخي مالكم شغلة أنتو بأهل الدهون ومحلات الدهون برمتهم بدون استثناء، والوكلاء، زين، والوكلاء بالذات يقول لك أني وكيل وأني جبته على إيدي. يا أخي ذولا مجرد اجتهادات ومجرد حكي كذب، مجرد حكي يعني تصفيط. أساسا هذا فلتر صيني، وراح يجيك واحد راسه مستطيل ويقول لك لا خالي هذا فلتر أصلي، أني جايبه من إيدي من أمريكا، وأني جايبه من اليابان، وأني قاعد يم رئيس الألماني وانطاني يا رئيس الألماني بنفسه. يا أخي مو هيك الحكي، يعني سيارة زين. هسه هذا الفلتر أولا كل اللي يسويه يفر لك يطق بالمحرك، زين، يلطش لك كام شفتات، يهجم الرواجز، زين، يعني يسوي مشاكل هواية هواية، مشاكله هواية. انتبهوا، يعني هاك تفضل الزم وليدي، الزم هاك تفضل. هذا النابض ماله واقف. هسه يقول لي لا مو هذا الامريكي يجي هيجي، نابضي ما بي، نابضي ما بي، النابض ماله الولف ماله واقف، واقف، ولفه واقف، زين، والسيارة مفتره يا طق. هم راح يجيك واحد يقول لي لا انا هذا دائما اشد منه، هذا امريكي الاصلي، هذا مال مؤسسة، هذا ياباني، هذا ما ادري شنو، هذا من فلبين جايبه اني. يا اخي عوفونا من هذا التصوير وعوفونا من هذا الكذب، كافي ملينا، زين. يعني والله العظيم طلعتونا من طورنا، تجيبون تقولون الفيتريه كذا، لا هي الدهون زبالة، ما عندنا دهون بالعراق اساسا برمتها وباسمائها وبانواعها وباشكالها، كلها كذب وكلاوات وكذابين، كذابين. خلي الناس تلومني على حكي، خلي يجي واحد يقاضيني بيش ما كان. فلاتر ثلاث ارباعهن صيني وزباله بالسوق، وما بيهن يعني ما بيهن واحد اصلي، ذاك من ذاك. يا اخوان انتبهوا، يا اخوان انتبهوا. هاك تعالوا وياي وخلينا نشوف شو مسوي بالراجز وشون قاطم البنطه مال الراجز، زين، وحتى فارين يطق بالماكينه. ها تفضل، هذا الراجز مالته، وين البنطه مالته؟ وين البنطه مالته؟ زين، بنطه مالته وينها؟ هذيك وينها؟ لازقه بالكامشب، لاصشه. وهاي البراده اللي هنا بالكيس، هذا اللي يطق المفتر بيها. زين، خلونا نجي نروح، يلا. هاي السيارة شوف البنطه مالتها شلون مقطوعة، شوف شلون مقطوعة البنطه، ماكينة جديدة، ماكينة جديدة خربت بسبب اهل الدهون، خربت بسبب هجمان اهل الدهون، بسبب الفلاتر الزبالة، بسبب هاي السوالف كليتها. خلينا نطلع راجز من هذني العدي، زين، ونشوف. هذا راجز العدي، هاي البنطه مالته، شوفوها شلون ثابتة. زين، لو يطلع لك واحد وينزين ويتفيتر لي بالرواجز ويزرف لي دريل، وهذاك يحط لي ما ادري شنو، وهذا ما ادري شو يسوي. يا اخي كافي اجتهادات، زين، كافي اجتهادات، تعبنا. تحياتي لكم، واني اسف شوية صرت عصبي، بالله العزيز اني مقهور، يعني انقهر على اهل اصحاب السيارات، ومعذره من عندكم اخوان، اني اسف. وتحياتي لكم، اخوكم احمد العراقي، ميكانيك سيارات، محل الزعفرانيه، بعد فلكة المحد، مقابل اسعاف الفوري، خدمات احمد العراقي، تليفون 0 مكرر 70 3679 مكرر 63. تحياتي لكم اخوان، مع السلامة.